قلبها ليك يا أبهالك. ليه يا حبيبي يا حبيبي ليه بس ليه عملت في نفسك كده ليه؟ ازاي بعد كل ده تقولي خلاص بسيبك؟ ازاي؟ انا تعبانه قوي. انا تعبانه اكتر منك. تعبانه اكتر منك والله العظيم. بس ده قدرك انك تحبي واحد ميت. وظيفتنا ان احنا نمسك المجرم ونسلمه للمحكمه. المحكمه بقى فيها قاضي يا يحكم عليه بالاعدام يا بالبراءه. ده مش موضوع. لكن احنا وظيفتنا ان احنا ما نضربش الناس بالنار يا باشا. والله العظيم ده ابن مظلوم ما عملش حاجه. ليه عملت كده؟ عشان بحبها.